كيفكم؟ اليوم قررت اعمل بيتزا يعني لحالي. هون عاملة عجينة شنتان هاي شو اسمه ششبرك، بس انا بدي اعمل بيتزا يعني حاخذ شوي منها واعمل. هلا هون كنت قاعدة عم ساوي الصوص مشان احطه مع البيتزا. وهلا هون حاليا قاعدة عم حط البهارات. هلا حاليا قاعدة عم خلطهم يعني. حطيت شوية زيت على الصينية، وهلا حطيت العجينة وقاعدة عم زبطها. وهلا حاليا حطيت الصوص فوق العجينة وقاعدة عم خلطهم هلا. هلا حاليا قاعدة عم حط الجبنة، بس صراحة نحن ما عندنا جبنة موتزاريلا أو ما بعرف حتى شو اسمها الصراحة، بس المهم بس حطيت جبنة تانية، وحطيت كمان زيتون. حاليا حطيت نقانق. وهذا الشكل النهائي قبل ما احطها بالفرن. حاليا هلا حطيتها بالفرن وراح نستناها كمان، وسكرت عليها. نتيجة نهائية خلينا نشوف. صراحة الجبنة ما صارت يعني هيك انه شطت مثل الجبنة، ما شطت يعني موزاريلا. موزاريلا. باي. يعني صراحة حاسة مو طيبة، بس بعدين حندور نعطيكم رأينا عن جد.